السلام عليكم، فيديو جديد باذن الله عز وجل. صاحبي كما العادة هو كيضحك ناشط، وحنا ديما كنديروا الفيديوهات ديال النشاط وديال الرحلات وديال التبحرات مع الصيف. دابا ضروري ان شاء الله غادي نشاركوا معكم واحد الفيديو في مكان جميل، في شاطئ جميل من اجمل الشواطئ في المملكة المغربية. دابا يلاه غادي نشدوا الطريق ان شاء الله، غادي نمشيو ندوزو النهار ديالنا، نشاركوا معكم المعلومات ديالنا. كما كتشوفوا اليوم راه الحنك عندي شوية على حساب الدرسه، عندي نفخ ليا اللحم، كليت البارح واحد الدجاج، ايوا صبحنا بحال هكا عندنا الابس هذا. الحمد لله على كل حال، ولكن ضروري خاصنا نصوروا لكم المحتوى وديما الجديد، وخليكم معنا وفرجه ممتعة. هيا بينا. تبارك الله على بحر جميل. مرحبا بكم في بوزنيقه، شاطئ القصبة جميل. الله على بريد داخل، برد جميل داخل من هنا غاديين تبارك الله، الاجواء جميلة، ناس خيرات، اجواء رائعة مع محمد داء. تحياتي. الله عرب الرع. حنا دابا وصلنا لبوزنيقه، قصبة بوزنيقه، اجمل الشواطئ في المملكة المغربية. مرحبا بكم في القصبة بوزنيقه. مع وصلنا parking تبارك الله مملوء عن اخره كما كتشوفوا، عامر تبارك الله الدنيا. هذا البحر مصنف من اجمل الشواطئ في المغرب، بنادم كيجي هنايا بزاف، surtout الناس ديال كازا الرباط. حنا دابا كنقلبوا على فين نحطوا الطوموبيل ديالنا في شي بلاصة خاوية ان شاء الله. حطينا parking هنايا، راه بزز باش لقينا بلاصة، بنادم يجي بكري باش يحط الطوموبيل ديالو هنايا. في الصراحة حنا جينا شوية مع الوقت الظهر، غادي تبارك الله plein مع اليوم الحد، ضروري ال parking يكون plein، يعني ديما خاصك تجي تشوف شكون اللي غيخرج، يعني شي واحد تبحر ولا غيخرج تجي تدخل بلاص. المهم دابا نتوكلوا على الله باش ندخلوا direct للشاطئ. ملي كتجيو بوزنيقه كاين هذا المدخل هذا، ها هو ديال القصبة كما كتشوفوا قدامنا، كاين هذا المدخل هذا وكاين المداخل الاخرين اللي في les cabanons، واحد الزناقي كيكونوا وسط les cabanons. المهم هنا كنفضلوا ندخلوا مع القصبة النيش، اش ضروري خاصنا نوريوه في الفيديو، نوريوه للناس اللي ما عارفينش، اول مرة يعرفوا بوزنيقه. المهم كما كتشوفوا هنا دخلنا وسط القصبة، هي هذيك الباب ديالها هو هذا. ندخلوا نديروا واحد الجولة خفيفة بعدا، ابخي رانا نهبطوا للبحر ان شاء الله. باقيين داخلين وسط القصبة جميلة تبارك الله، والله من احسن الاماكن اللي كنبغي نتبحر فيها في الصيف. هنا راه كاين les résidences كيتكراو، اقامات سكنية، كاين الفندق تا هو لداخل تبارك الله كلشي موجود. مازال كنتمشاو. المهم هادي قصبه كما كتشوفوا، دخلنا درنا فيها واحد الجولة خفيفة لداخل في les résidences، les villas تما كاينين هنايا. دابا غادي نمشيو للاتجاه اللي فيه la plage، اللي فيه البحر. خليكم معنا في هذا الفيديو. تبارك الله على بحر جميل. تبارك الله الاجواء عالمية هنا. سبحان الله عجبك هنا؟ زوين الاجواء. ندير واحد الجولة لداخل. سمعتيني؟ فين ندير الجولة؟ تحياتي للناس بوزنيقه، شوف اللي جا بوزنيقه يضرب مع المريقه وعيط على الفريقه. شوفوا واحد المنظر كي داير واعر تبارك الله ما شاء الله. يا سلام. يا سلام سلم، تبارك الله، واحد المنظر ما شاء الله. هانتوما كما كتشوفوا تبارك الله، راه هذا هو من اجمل الشواطئ اللي غنشارك معكم في المحتوى في هذا الصيف. شاطئ على قصبه جميل. كاين واحد la plage اخرى غنمشيو ليه. ها بالنسبة ليا ها درنا كاع البحوره، ها هرهوره، كازينو، صبل دور، سيد العبد، الاميرات، الرباط، محمديه، كازا. اول مرة غنشوف بوزنيقه، احسن البحوره كاين في بوزنيقه. ما شاء الله عليكم الناس بوزنيقه، تبارك الله عليكم. الله يزيد الخير. لا غاديين حنا ما كاينش قطع، داكشي بدون قطع. غنتمشاو شوية، كاين واحد الشاطئ على قدام نبارطاجيو معاكم. هذا هو la plage اللي قلت لكم صغير، ها هو كما كتشوفوا. البحيرة حتى هي زوينة هنايا في الصراحة، هادو كيكونوا ساكنين في هاد les résidences، ماشوني كيكونوا في هاد les résidences اللي هنايا. كاين البرد ما يسمعش الصوت مزيان، المهم بارطاجيو معاكم بعد هاد البلايص هادي. الناس اللي ما كيعرفوا غير هذيك البلاصة، راه كاينه بلايص حتى هي زوينة، calme، هادئة، جميلة. حنا جينا اللهم نضربوا واحد التبحيره هنايا، نتبردوا شوية ونبارطاجيو بلايص، نشوفوا كي دايرة، واش فيها الحجر، واش فيها الصخر، واش فيها الخز، واش فيها شي حاجة. حنا دخلنا، ما تقولوا ما دخلناش، دخلوا نتبردوا ونشوفوا الاجواء كي دايرة. راه هو راه كاين الحجر، قال لي واحد كاين الحجر، mais تعوم بالهداوه وصافي. الله البحر حلو حلو انا بغيت تصور عباد الله، واش حنا كنديرو vlog دابا؟ هو بغيت تصور. ها سير يلاه بك. لا بك. قال لك العيب اللي درتي قبيلة. غادي نخاطر، غادي نفعل. خلاص دابا السير. الصراحة ما كاينش شي حجر خايب ولا شي حاجة هنايا، mais العومه حنينه وزوينه و calme، ما كاين لا مواج لا والو. كاين ورانا ديال les résidences. هاد البلاصة اول مرة نتبحر فيها الصراحة، اللي احسن من الجالي من لا الجالي من لا كيكون فيها الصحاح. نستمتعو شنو كي داير زوين. اجي سمك. جاك الاحساس ديال هاد العومه هنا؟ كاين الشوك شوية. خوت كاين الشوك هنا، صغيور. الشوك ديال بوزنيقه راه واعر. الا درتي يدك راه كاين الشوك، رجلك راه ما كتشبع والو. يلاه غادي نمشي، هذا ما يتقطعكش قال لك الا درتي رجلك واش داك الشوك، ولكن درتي يدك تشك الشوك. خويا الكازا بغا يحمقوني. بدلنا البلاصة جينا لهنايا نعاودو نعومو هنا. هو بصراحة داك البحر اللي من الليل كيجيو ليه الناس ديال كازا بزاف والرباط، mais حنايا كنتبحروا هنايا، كنفضلوا هاد المكان هذا. هانتوما شوف سبحان الله شنو كاين هنا، ما شاء الله. واللي كيتكال لي زويد خبز زروب وكلشي كاين هنا، كلشي كاين تبارك الله. شوف لقينا قبل ما ندخلوا العومه الثانية شنو هو هذا؟ حليب وكلشي مخلط هنايا ما شاء الله. شوف سبحان الله، هذه اول مرة غنشوف هذه. اش كدايره؟ او بوزروك. بوزروك تيتكال. ها؟ تيتكال. تشرب. قال لك واش كيتكال عباد الله؟ ها؟ اش بان لك؟ واش كيدير دابا هذا اللي تياكل راه حمق هذا، اش كيدير؟ اليوم الثاني اصلا حنين ان شاء الله. يلاه ما بغا يخرجني، وانا العوم باش نصور لكم هو بغا يخرجني. والو عباد الله. كما كتشوفوا حنا غنبقاو نتبحروا هاد العشية هنايا. ليها الجهة الاخرى راه فيها les jet skis، les kayaks، فيها جميع les activités ديال المائية، الالعاب المائية كاين تكرر. محمد قرب. يا سلام بحال هذا. اوبلا غادي السخاو. استمتاع. فضل هذا المكان كما قلت لكم على هذا المكان اللي ليه. المهم كما كتشوفوا كنصح اللي بغى يجي لهاد البلاصة يعوم فيها، من هذيك اللي من ليها ضروري يجيب معاه شي صنداله ديال العومان. ما كيكون هاد الصخر وكيكون واحد الشوك قليل بعض المرات خفيف، ماشي شي شوك نيت، فهمتوا. المهم ندخل نمشي نجبد الكاميرا باش ندخل معنا، déjà كنت نعوم كنا نستمتعوا باش نعاود ندخل عاوتاني ونشارك معاكم الاجواء. دابا راه الماء هرب، الشوف الماء هرب، ولكن الدراري باقيين كيعوموا لداخل. ندخلوا ان شاء الله نعوموا. بالنسبة اللي ما عندوش مكويه بحالها والصنداله كيدخل عومان. اللهم اصدقاء كنتعشوا كنشوف اللهم بارك وزد في ذلك. انا راه باقي ال surf هنا، في ال surf هنا، في ال surf واستمتع عليه. ها انتوما ديما الامواج هادو ديال ال surf. الله الله الله، راجل معنا شي surf نسورفيو، ركاب الامواج يجيو هنا يستمتعوا بالمكان. ها انتوما موجه ورا موجه، اللهم بارك. الله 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 الله، ها محمد استمتع عليه كما كتشوفوا. ها انتوما الشاطئ تبارك الله كبير. الله الله الله، هاد الموجات راه جالسين كيجريو علينا الصراحة. دابا البحر بدا كيهرب ولكن كيدير الامواج. عندنا البحر بغينا نخرجوا، خاصنا نخرجوا نعوموا. المهم كل طريقه باش كاين طريقه. ها انتوما الدراري راه جايب معاه الكاويه ياه السندره ديالو باش خرج من راه الله الله. الربيعه شو الربيعه كيكون فيه واحد الشوك بعد مرة. احا واه واه. خرجنا من البحر، محمد راه كيضرب قهوة. انا ما ضربت قهوة ولا والو، خذي بيضة كبيرة ب 50 درهم. اش عندي الالم، شوف اليوم معنا نشوف الفيديو الشفاء. اللهم شفي جميع أمة محمد إن شاء الله، جميع الأمراض اللي الناس مريضة الله يشافيهم. المهم كما كتشوفوا راه كاين واحد الوحدة فيها العمر هنايا، ونرجعوا عاوتاني للعمر إن شاء الله. تبارك الله المكان جميل الصحة. جاتك اليوم شنو عجبك؟ شنو عجبك؟ ما اللي عجبني شنو عجبني؟ عجبوني ما قال لكم. زيد زيد اخي زيد ما صاحبي ما بغاش يزيد. قلت اخي شو عجبني الماء. صافي بغيت نعيش صافي بغيت شوف المنظر ترمل لي مع راسك. اييه لا انتم تمنظروا ليه مع البحر راه بدا يهرب. كاين اللي كيلعب كره، كاين اللي يلاه دخل كيعوم. الجهة الاخرى اللي الاخر ديال البحر تماك كاين jet ski، كاين الكاياك، كاين بزاف ديال les activités. اليخت اش مينا راه كتراوح ما بين 500 درهم على الساعة ديال jet ski، 300 400 500. مشيو هو الدراري غيروه. ها هو قال لكم باغي يغير صاحبي بلاتي شوية صاحبي. يلاه بدا كيزير البحر يبغى يغيرو. اش بغا يغير؟ ها انتوما مبردات باش نتبردو بعد العمر، ضروري تجي تبرد. القلعة خويا سير خويا. سالينا التبحيرة من البلاصة اللي كنا فيها الصباح، غادي حنا متوجهين ان شاء الله. التبحيرة راه سالات، غنتوجهو شوية ندخلو لهاد la terrasse عاوتاني والاجواء كي دايرة فيه. خرجنا من القصبة سالينا التبحيرة، تبارك الله كانت تبحيرة زوينة كما قلت لكم. كنصحكم تجيو تبحروا هنايا وتستمتعوا. بحال هذا. انا راه كنفضلوا ديك البلاصة فين تبحرنا، اما نتوما اللي جيتو راه كاين من ورا هاد les cabanons هادو كتدخلوا كاين زناقي تما ملي كتهبطوا للبحر نيشان. اكثرية كيفضلوا هاد البلاصة اللي ورا هنا، ورا هاد المكتب ديال الصيد سوق السمك. حنا راه كنفضلوا هاد البلاصة هادي ديال القصبة، كندخلوا منها مع les restaurants مع les cafés، كنتبحروا كنستمتعوا بديك البلاصة الزوينة.